إن الأبرار لفي نعيم وإن الفجار لفي جحيم. إن وما هم عنها بغائبين. وما يوم لا تملك نفس لنفس شيئا والأمر يومئذ لله. بسم الله إن شانئك هو الأبتر. بسم الله الرحمن الرحيم. قل
الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. صدق الله العلي العظيم. وصدق الرسول النبي الكريم.